هاج قلبي من خيال قد سرى رب لا إله إلا الله رب لا إله إلا الله رب لا إله إلا الله لا لا رب لا إله إلا الله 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 فلا بد من تقوى فلا بد من تقوى إلى الله قربتي بدني مولنا رسول الله فلا بد من تقوى أيوة إلى الله قربتي فما لي خير الله جابر الكثرة وقرئ باب الخير يا رب العالمين لذاك ضربنا نوى بحبك بجهتي مرني مولنا رسول الله عليه وسلم فلا بد من تقوى إلى الله قربتي فما لي خير الله جابر الكثرة وقرئ باب الخير يا رب لم يفد لذاك صرفنا نوابه بك وجهتي فأنت كريم فالكريم ولدي يا رسول الله عليه وسلم فأنت كريم فالكريم من التجا إلى بابه يا من على كل نعمة إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبتنا قبل المنون إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة القبر منون إلهي يا إلهي يا إلهي ولا إله
صلب إلي